السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ معاكم يوسف من قناه توتا هاوس. النهارده بقى بصوا الخلطه دي اللي هي خلطه العلف دي والدشيشه والعيش والنشا والكلام ده. هي خلاص خلصت عندي، ده اخر حاجه انا عاملاها اهيت. انا بعملها عند حد يعني كده عنده خلاطه وكده بيقلبها ليا، وهو بيحط لي حاجات ويحط لي ادويه عشان الكوكسيديا والكلام ده للفراخ وكده، لان انا باكل منها كل طيوري. وطبعا بتسمن بقى البط زي ما انتم شايفين كده، وبتسمن الوز يعني، وبتخلي لحمته حمراء وجميله جدا اهو. بصوا ده الطيوره هي ده البط بالكيمي ده، كنت جبته من زمان بصراحه ما بنحبوش، بس فاضل معايا 5 بس. والله انا بطلعه مجاملات والله. احنا ما بنحبوش بس يعني. بص هو ده بيض عندي، البكيمي ده بيض عندي. طبعا عندي بط اهو ده مسكوفي، وعندي كمان بغالي اهو، وكمان بسم الله ما شاء الله يعني ايه، ولا حول ولا قوه الا بالله، عندي وز كمان اهو. فالخلطه خلصت عندي، فانا ايه هاخدكم بقى معايا جوله كده اهو. بص الوز بتاعي اهو ما شاء الله، اهو الوز انا بذبح منه يعني، بذبح بالطلب كده، ما بحبش احطه في الفريزر ولا الكلام ده، مش بحب اذبح احطه في الفريزر. الخلطه اهي فهي خلصت عندي. انا بحب احط الاكل ناشف كده للطيور، ما بحبش ابل ولا الكلام ده. هو عيش وانا بحطه بقى في المكنه وبهرسه كده بدل ما ادقه والكلام ده. فبروح بقى اعمله على طول وادفع بقى الفلوس اللي له خلاص، هو بيحط لي حاجات من عنده. فهاخدكم بقى جوله معايا ان احنا نروح ايه، نجيب انا ومديله عيش من امبارح وكده، فهنروح بقى نجيب الحاجه من عنده سوا. يلا بقى بينا. السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ معاكم يوسف من قناه توتا هاوس. النهارده هنعمل خلطه جميله جدا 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 لتسمين البط، زي ما شفتوا بقى معايا البط بتاعي شكله ايه، والوز بسم الله ما شاء الله عليه، ولا حول ولا قوه الا بالله. فالنهارده جايباكم بقى هنا المكان ده بعمل فيه على طول. حابه اقول لمتابعيني واشكر متابعيني بره مصر وجوه مصر، بقول لكم شكرا جدا جدا ليكم. تعالوا بقى معانا، دي الخلاطه اللي احنا هنعمل فيها الخلطه اهي النهارده. دي بعمل فيها على طول. فهوريكم بقى دلوقتي. بصوا هو بياخد العيش بقى يطحنه كده. انا مش بحب الخلطه. ما بحبش يعني ان انا ابل العيش. في ناس بتقعد تبل العيش تحط عليه خضار والكلام ده، طبعا بيجيب امراض للطيور. فانا على طول معوداهم على الحاجات الناشفه. بصوا ده اهو الخلطه اهي. بصوا هي معايا يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين، عليها حاجات بقى، عليها فول وعليها علف وعليها شيشة وعليها ردة، وعليها كمان ملح طعام وعليها خميرة وحاجات من دي. طبعا العمال ما رضوش يسجلوا معايا ولا رضوا صوتهم يطلع في الفيديو، فانا شلت كل الصوت وشلت كل الكلام ده وسجلت انا اهو. وبيمليها تاني، بص بيحطها هنا في الخلاطة ويرجع يملاها تاني ويرجع بقى يفضيها تاني، يعني بيفضيها ليا مرتين اتنين كده. دي مرة فضة، مرة ودي كمان مرة اهي. بصوا بقلبها هنا كده تاني ويرجع بقى ايه، يعبيها تاني بقى. بيعبيها لي انا بقى في شكارة او حاجة، وانا بقى باخدها بقى بتكفيني شوية حلوين، وادخل بقى للحاج اسجل معاه. السلام عليكم، ازيك يا حاج؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك يا ست الكل. عملت لي الخلطة بتاعت تسمين الطيور. ان شاء الله خير. طيب انا كنت عايزة، احنا قناة على اليوتيوب وانا بعمل هنا على طول، كنت عايزة اشوف انت حاطط لي ايه فيها اهي. ده حطيت لي، عملت ايه ليه؟ انا دخلت عند العمال جوه وعملوها ليا، بس انا عايزه اشوف ايه ده عشان اعرف بس متابعيني. انت حطيتي، انا كنت جايبه لكم عيش ناشف، قولي بقى انت حطيتوا عليها. ان شاء الله رب العالمين دشينا العيش اللي انت جايباه، ماشي. وحطينا ذرة صفرة مدشوشة ايوه ماشي. وردة ماشي. وحتة فول، ايوه اهو. وحتة فول بلدي وفول صويا ماشي. وملح طعام وخميرة وبعض من الأدوية يعني عشان الكوكسيديا والكوليستريديا. ايوه. و... وان شاء الله عندنا برضو بنعمل خلطات للحمام، لو حضرتك عندك حمام، خلطة حمام جوه. ايوه عندي حمام، هاجي اعمل عندكم. ان شاء الله تشرفي يا ست الكل. ماشي. جزاك الله كل خير يا حاج. شكرا. خلاص انا هنزل بقى الفيديو لمتابعيني، وهعرفهم بقى اللي انت قلت عليه ده كله. ماشي يا حاج. هدخل بقى اخد الخلطه من جوه. ماشي، سلام عليكم. وخلاص يا حبايب قلبي، انا رجعت البيت اهو وعملت الخلطه وجبتها. وبصوا بقى انتوا شفتوا كل حاجه قدامكم على الطبيعه،
وبكده انتوا شفتوا بقى الخلطة بالظبط وشفتوا عليها ايه، فول والردة والدشيشة والكلام ده كله. وده كان فيديو النهارده يا حبايب قلبي. لو عجبكم بقى الفيديو ما تبخلوش بقى عليا باللايك والشير والسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام عليكم.